السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله يا رب يكون الجميع في خير وفي نعمة، اللهم آمين يا رب العالمين. طبعا في البداية بأشكر كل أخ وأخت شاركوا معانا سواء فيديوهات في القناة الجديدة أو القناة البديلة، أو اشتركوا معانا وكانوا من الداعمين من اللحظة الأولى، فأنا بشكرهم شكرا جزيلا. طبعا إن شاء الله نتمنى من الإخوان اللي ما اشتركوش يشتركوا، لعل إن شاء الله يوصل لهم بعض الإشعارات بتاع الفيديوهات لما يتم نشر بإذن الله الفيديوهات. إن شاء الله بالنسبة للدرس الثالث أو النصائح بتاع الفيديو الثالث، وطبعا اللي هنتكلم عنها بإذن الله، وهي ظهور بعض الأمراض في الحضنة سواء في موسم عسل أو سواء في خلايا بنجيشها نحل، بس على الأغلب وأكتر حاجة بتظهر في مواسم العسل في التوقيت اللي احنا نعتبر فيه حاليا دلوقتي نهاية شهر 5 مايو وبداية شهر 6. تمام. طبعا اتكلمنا في الفيديو السابق اللي هو الدرس الثاني عن ضغط النحل، نتمنى برضو الإخوة تستمع ليه لأن مهم، لأن دوت يعتبر مرتبط بالفيديو ده قوي. تمام. طب بالنسبة لموضوع الأمراض أو معظم الأمراض الحضن اللي بتظهر في التوقيت الحالي. تمام. في بعض الإخوان طبعا ربما بيسأل أي نحال، النحال يقول له اشتري مثلا مضاد حيوي بدون ما أذكر بعض المواد أو أسماء المواد. أخ تاني يقول له شيل الإطارات مثلا، احرقها، أمور كتير جدا. طيب أنا هتكلم على شيء ربما نحالين مصر أو النحالين داخل جمهورية مصر العربية اللي بيستمعوا ليا دايما بيشاهدوه في التوقيت الحالي، بيحدث كل عام. كل عام بيحدث الأمر ده، ما هوش جديد. نيجي في موسم البرسيم، طبعا موسم البرسيم موسم فيض، ونلاقي ان الحضنة فيها مشاكل. ربما بعض النحالين يقول لك ده تكلس، نحال تاني يقول لك ده تعفن. الامور كتير بتختلط على النحال، والنحال يبقى ما بين حيرة، هل يحط مضادات حيوية ولا ما يحطش؟ طب هل ينقذ الخلية لانه في موسم عسل، ولا العسل نقدر نقول هيتلوث ويكون مشكلة؟ فالامر بيكون مختلط. باختصار شديد، تمام، الحل في الموضوع دوت للي يواجهوا الامر ده، تمام، ان النحال يضغط الخلية على الحضنة فقط. ده الحل. تمام. اضغط الخلية بتاعتك على الحضنة فقط. عندك خلية 7 براويز، عندك خلية 10 براويز، تمام، اضغط الخلية من اول برواز جنب الجدار، تمام، اللي هو بيكون جنب الجدار الخشب في الخلية، خليه حضنة مغلقة، ومن ثم تتوالى بعديه سواء حضنة مفتوحة او بيض، واخر برواز كذلك يكون الحضنة. اضغط البراويز على الحضنة. لما هتضغطها النحل نقدر نقول هيتكيف مع بعضه، لان المشكله فين؟ هي المشكله فين؟ طبعا احنا قلنا الحل اضغط نحلك على الحضنه. تمام. طب المشكله فين في الموضوع ده؟ المشكله ان ربما يكون بعض الاخوه للاسف ما بيظللش على الخلايا، بتيجي درجات الحراره ترتفع وقت الظهيره، تصل مثلا حدود 37 درجه او 38 درجه او ما اعلى من ذلك، ومعظم النحل ربما يكون اكتره في السروح بيجيب حبوب لقاح او رحيق من المرعى. تمام. بالتالي بيحدث ان الحضنه ديت ما بتلاقيش الاهتمام او التهويه الكافيه. تمام. فبيحدث الامر ده، نبص نلاقي بعض العيون في الحضنه خارج منها يرقات، او بعض العيون نقدر نقول شبيهه بالتكلس. بعض الاخوان تانية يشتبه عليها الامر، تبتدي ترش مضادات حيويه على البراويز، بتدخل نفسك في معضله صعبه. تمام. هو زي ما احنا قلنا ان النحل معظمه بيكون خارج للسروح. تمام. وتيجي تشيل برواز الحضنه من الخليه، تلاقي برواز الحضنه مليان ما شاء الله تبارك الله من الاول للاخر حضنه، سواء مغلقه حضنه مفتوحه، ولكن مش مغطيه نحل. تمام. فهنا بيحدث المشكله. طب واحد بيستمع ليه يقول لي يعني هي الملكه مش عارفه اعداد الشغالات اللي هتقوم بالتدفئه او بالاعتناء بالحضنه دي وبتضع كميه اكبر؟ لا، هي الموضوع ملوش علاقه. الموضوع ان المرعى نقدر نقول بيكون ممتاز او في قمه الامتياز، وبالتالي بيكون معظم النحل في سروح، سواء حبوب لقاح او رحيق، او في نحل بيجيب ميه من الخارج. تمام. فبالتالي بتلاقي ان معظم الحضنه دي بتتاثر بالعمل ده. تاني شيء بنلاقي ان في حضنه مع درجات الحراره النحل بيترك الحضنه وينزل ارضيه الخليه من درجات الحراره، وكذلك الحضنه بتتاثر في الامر ده.
تمام. فانا كنحال اعمل الخطوات التاليه، وهي اضغط الخليه بتاعتي على الحضنه، من ثم اظلل على الخلايا بتاعتي بقدر المستطاع في التوقيت ده. تمام. دولت الامور اللي انا لابد ان اعملها. طب واحد بيستمع ليه يقول لي انا صح، انا عندي امراض بتجيلي حضنه حقيقي، تمام، هل اعمل الشيء دوت ولا اتدخل بمضادات حيويه؟ في الحاله ديت اللي انا اقدر اتكلم فيه، طبعا انا اتكلم على ظاهره ربما بتظهر كل سنه في شهر 5 أو 6 داخل جمهوريه مصر العربيه، واتوقع بعض الاخوان او بعض الاخوات في بعض البلدان العربيه الاخرى ربما يكون بيظهر الشيء ده عنده. تمام. ولكن ان انا كنحال مثلا ما كافحتش فروه فتره كبيره، او ما عالجتش الفروه فتره كبيره، تمام، وعندي مشاكل زحف نحل، او عندي مشاكل مثلا في الحضنه او الخليه بتاعتي ضعيفه، وعزه الشمع اتملكت من البراويز او عملت انفاق في الحضنه المغلقه، تمام، ده امر اخر، ده نقدر نقول داخل فيه جزء من الاهمال. انما انا اتكلم نحال قام بالتجييش النحل، قام بالامور كما يرام، تمام، وحدث الامر ده، فالامر ده بيكون حله تضغط نحلك على الحضنه المغلقه والمفتوحه، تمام، وكذلك البيض. تمام. بس دايما احنا بنركز ان احنا نضغط النحل على الحضنه على اساس ان احنا نخلي النحل باكبر قدر، تمام، يعمل تهويه للخلايا في التوقيت ده. سرعان المشكله دي ما تتلاشى. حته بقى ان واحد من الاخوان يقول لي اقفص على الملكه، اغير الملكه، اشيل الملكه، اقول له الموضوع ملوش علاقه بالملكه. تمام. احنا للاسف الشديد، للاسف الشديد يعني ساعات بيختلط عندنا بعض من امراض الحضنه بسبب للاسف ان احنا بنسال بعض النحالين نقول له انا عندي بعض الحضنه فيها مشاكل او ما شابه ذلك، بيتسرع ويديك اجابه من غير ما يعرف المعطيات، ويقول لك احرق البراويز، ويقول لك عقم الصندوق ويشيل البراويز ويدفنها في التراب. تمام. شيل البراويز كلها من الخليه وحط براويز جديده. تمام. هو ما جابلكش الحل، هو للاسف ما عرفش سبب المشكله ايه. تمام. هو الحل ما هوش في قصه ان انا احط مضادات حيويه بودره واخلطها مع سكر مخلوط، سكر مطحون، وارشها على البراويز، ده ما هوش الحل. تمام. طبعا انا اتكلم على التوقيت الحالي، اتمنى نخلي بالنا من الكلام. توقيت الحالي شهر 5 وشهر 6. في فرق اخر في امراض الحضنه اللي بتكون مثلا في فتره الشتاء او في فتره الخريف، ده امر اخر بيكون سببه بنسبه 90% الرطوبه العاليه داخل الخلايا. تمام. فانا كرجل نحال اتمنى من الجميع يركز في الكلام ده، لان صدقا بنقع فيه سواء مبتدئ ولا حتى محترف. يكون النحال المحترف من باله 10 15 سنه يعمل في الميدان، في ميدان النحل، تمام، ويقع في المشاكل دي. لابد ان انا اعرف مرض الحضنه اللي بيجي لي او امراض الحضنه اللي بتجي لي في التوقيت ايه. خلي بالكم، توقيت ايه اللي بيجي فيه مرض الحضنه. تمام. بناء على التوقيت اللي هيجي فيه او الفصل اللي هيجي فيه اتخذ بالتالي العلاج ليه. يعني امراض الحضنه عامه في فتره الشتاء والخريف نقدر نقول الحلول او العلاجات معاها تختلف، غير مثلا مرض حضنه هيجي في الانطلاقه الربيعيه او فتره الصيف. كل واحد يختلف عن الاخر. انا طبعا بتكلم على التوقيت الحالي. التوقيت الحالي اضغط الخليه بتاعتك على الحضنه، تمام، الصندوق بتاعك او الخليه بتاعتك، مش هقول لك عقمها لان هي ما فيهاش مرض، انا واثق انا اتكلم بقول ايه، هي ما فيهاش مرض. حته انك انت تشيلها وتعقمها هي مش مستاهله. حابب تعمل الشيء ده اعمله، ولكن انا بقول لك ان الخليه ما فيهاش مشكله كتعقيم. لو في شتاء او في فصل الشتاء والخريف اقول لك ماشي، الخليه عقمها او غيرها لان الرطوبه عاليه فيها. تمام. وساعات للاسف النحال بيدي توسعه في البراويز سواء اساس او براويز ممطوطه ازيد من اللازم، ويحدث انطلاقه للنحل في النشاط. تمام. فتلاقي ان في براويز ازيد من اللازم او ازيد من احتياج النحل داخل الخليه، بالتالي بيتعرض الحضنه المفتوحه او المغلقه لبعض المشاكل. تمام. لازم ناخد الحاجات دي كلها على عين الاعتبار اخواننا، الله يبارك فيكم، وما نتسرعش. خلي بالكم من الجمله دي، ما نتسرعش في اي حاجه. ان انا دلوقتي اروح اشتري سواء مضادات حيويه او مواد كيميائيه او بالخصوص في امراض الحضنه. تمام. ده امر لابد ان انا اعرف السبب الاساسي اللي ادى للشيء ده ايه. هل سوء التهويه داخل الخليه ادى ان فيه بعض الحضنه يحدث فيها مشاكل؟ تمام. دي كلها لابد ان احنا ناخدها. مش واحد يجي يسال سؤال يقول لك انا عندي نحل الزاحف، تلاقي التاني يرد عليه يقول له انت عندك نزيمه سيرانه او نزيمه ابيس.
ويقوم يقول له روح على اي وصفه، يجي يعمل الوصفه دي بص يلاقي الخليه كلها ماتت والنحل بتاعه كله مات. تمام. انا والله يعلم الله سبحانه وتعالى، يعني ضميري بيقول ان انا لازم اقول الشيء ده وانبه النحال من الشيء ده. تمام. مش اي حاجه ناخدها على انها ديت مرض، اشوف الاسباب بتاعتها ايه. فبالنسبه للتوقيت الحالي عشان ما نطولش في الحديث، اي اخ يلاقي اي مشكله في الحضنه عنده، تمام، اتكلم مشاكل في الحضنه، اضغط الخليه بتاعتك على الحضنه لاكبر قدر. هتبص تلاقي النحل ابتدى ينظف البراويز اللي فيها مشاكل، هتلاقي بص تلاقي النحل ابتدى المشكله تختفي من عنده في خلال اسبوع واحد على الاكثر. تمام. نتمنى الجزئيه دي تكون في عين الاعتبار للاخوه النحل. لو فيه اي استفسار يخص الموضوع ده او عاوزين اي تعمق في اي جزئيه تكلمنا عليها، او حلول في اي حاجه ربما يكون سهينا عنها، نتمنى التعليق في الفيديو وان شاء الله احنا مش هنتاخر. تمام. لو موضوع مهم للنحالين ان احنا نتكلم فيه مره اخرى بصوره استفاضه، او لو احد الاخوان النحالين عاوزين ربما شرح من داخل المنحل كمان، ولكن ما عنديش لسه للاسف، ما ظهرتش المشكله دي حاليا، واسال الله ما تظهرش عندي. تمام. فلو فيه اي مشكله فيما يخص الموضوع ده، نتمنى طبعا الاخوه تترك لنا تعليق لعلنا ان شاء الرحمن نرد عليه، سواء في الرد او نكمل فيديو اخر. تمام. باذن الرحمن الموضوع الجاي او النصائح اللي احنا هنتكلم فيها في الفيديو القادم ان شاء الرحمن، وهي هتكون على الامهات الكاذبه او التكذيب داخل الخلايا، واتوقع ده يهم ناس كتير ان شاء الرحمن. لو فيه اي مواضيع انتوا عاوزيننا نتكلم فيها، يا ريت تعلقوا لنا او تقولوا لنا الموضوع اللي انتوا عاوزين نتحدث فيه ايه، وان شاء الله ناخده في عين الاعتبار ويتم عمل مثلا فيديو عنه. تمام. احنا بنحاول نعمل فيديوهات قصيره ربما يكون معدلها 10 12 دقيقه، بحيث نقدر نقول باسم العنوان اي حد يقدر يبحث عنه في اي وقت وياخد الاستفاده بتاعته. تمام. وبنحاول نحط نقدر نقول صور قريبة للموضوع اللي احنا بنتحدث عنه في كل فيديو. تمام. ونسأل الله يا رب التيسير للجميع، ومشكورين شكرا لكم.